من اليوم ما زيدوش تاكلوا اكل الهندي برا، روحوا نخدموه في الدار. راح نديروا butter chicken وخبز النان، وهذاك خبز النان شحال جا بنين شحال جا طري. غير سجلوا الوصفة وتبعوني. نحتاجوا صدر الدجاج مقطع مكعبات، الطماطم المصبره، الثوم، مجموعة التوابل المكتوبة في اسفل الفيديو، علبة ياغورت طبيعي، زيت، وخلطوها وخلوها تتمارينا. العجينة عندي 3 كيسان فرينه، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة كبيرة خميره الخبز، 3 ملاعق زيت، ملعقة صغيرة ملح، علبة ياغورت طبيعي. عجنوها بكاس تاع حليب، غطوها وخلوها تخمر. هنا عندي خليط تاع الجبن الطري والجبن المبشور. العجينة تاعي بعد ما خمرت، هذا القلب ليكم كي العادة دائما نقلشكم. نقسموا العجينة تاعنا قسمتها على 8، نحلوها، نديروا الجبن تاعنا، ندير لهم كاع يتيك الجبن. من بعد نبدا نفتح بالاولى، نفتح ونطيب، ما تخلوهاش تخمر، طيبوها على نار قوية وقعدوا قلبوا حتى وين تتنفخ، même اذا ما تنفختش عادي. وخبز النان لازم ندهنوه بواحد الخلطة بنينه اللي فيها ملعقة كبيرة تاع مارغرين. انا نستعمل مارغرين ديما لانه فيها الذوق تاع الزبدة، وشوية توم ومعدنوس، ونحطوها على النار. من بعد ندهن الخبز تاعي. ودوكا نجيبو مقلة نزيدو نديرو فيها ملعقة مارغرين، وراح نقلي هذاك الدجاج تاعي. كي يتقلى نحيه، نزيد ندير ملعقة مارغرين. شوفوا هي واسمها butter chicken، لازم لها المارغرين. زدت حبه بصل، طوماطيش ورند، قليتهم. من بعد نمرق ونخلي البصل والطوماطيش يطيبوا. من بعد نحيهم نرحيهم، نزيد لهم la crème liquide وهذاك الدجاج ونخليها تطبخ. كي طيب كاين اللي يزيدوا ملعقة مارغرين، بصح ما خصنا حنا ما خصنا عليطه، ديروا لها شوية la crème liquide، رشه معدنوس وبصحتكم.